السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنصحوا فيه النموذج ديال الامتحان ديال الفار الكونترول نيميرو 2. دونك غنخلي لكم في لا ديسكريبسيون الرابط الاول غتلقاو فيه الفار اللي غادي نصحوا دابا. حاولوا ديروه نتوما، مثلا تاخذ ساعه تجاوب عليه، ومن بعد قارن الاجوبه ديالك مع الاجوبه اللي غنديروا باش تشوف فين عندك الاخطاء، لان هذا هو اسبوع الامتحانات ونتمنى اننا نفيدكم ان شاء الله. Donc la question الاولى في هذا l'exemple 1. Exercice 1. Remplacer les pointillés par le signe inférieur E supérieur. يعني غدير اكبر ولا اصغر في هاد لي نومبر في دوك النقاط اللي خاويين. يقدر مثلا يطرح لك لا كيسيون اوتر فاسون، غنقول لك مثلا كومباري لي نومبر، كيعطيك دو نومبر وكدير لهم لا كومباريزون. دونك لي نومبر الاولين شنو هما؟ عندنا بلس 2,67 et 5,01. Donc هنا سي سامبل لان عندنا لي نومبر كلهم بوزيتيف. اللي كبير فيهم راه كنعرفوا حنا اصلا اللي كبير غتكون 5 كبر من 2، دونك 5 est supérieur à 2 ولا كنقولوا 2 est inférieur à 5,01. La question moins 70. Donc moins 70,7, 1,5 ولا moins 1,5. هنا العكس، ملي كيكون عندهم موان بجوج يعني اللي كيكون قريب للصفر هو اللي كيكون كبير. هنا 70 supérieur à 1 ولكن عندهم موان، دونك العكس moins 1,5 est supérieur à moins 70,7 ولا كنقولوا moins 70,7 est inférieur à moins 1,5. donc attention هنا حيت حاجه جديده، لي نومبر جداد، لو سين جديد، مازال ما تعودتوش عليهم، ولكن ردوا البال ملي كيكون العدد بليس راه كيما كنا كنعرفوهم قبل، اللي كبير هو اللي كيبقى كبير، اللي بعيد على الصفر، حيت 5 بعيده على الصفر من 2. ملي كيكون فيهم موان كيكون العكس. دابا هادو كون كان هنا موان غتولي moins 2 est supérieur à moins 5. La question, donc 13 et moins 23. 13 ou la plus 13 moins 23. Donc nous savons déjà que tous les nombres positifs sont supérieurs au nombre négatif. أي عدد موجب راه كيكون كبر من العدد السالب. يعني هنا عندنا plus moins، donc plus 13 est supérieur à moins 23. راه زيرو هو كبير كاع من الاعداد اللي فيهم ناقص. اي عدد لقيتي فيه ناقص راه يكون كبر من عدد صغر من الصفر، و 13 راه supérieur à 0. La deuxième question, rangez les nombres suivants dans l'ordre croissant. croissant من الصغير للكبير، décroissant من الكبير للصغير. دونك ردوا البال لهاد المصطلحات بجوج. دونك هنا قالوا لنا نومبر croissent dans l'ordre croissant. La question 2. عندي moins 7, moins 19, 0, plus 3,1, 1, 0, moins 99. Donc اللي صغير في هادو هو moins 99. Donc ناقص 99 هو الصغير فيهم. est inférieur، donc كنبقاو غاديين. اللي غيتبعوه هو moins 19. دونك باش ما كنحيد بعدا لي نومبر نيجاتيف اللي فيهم ناقص حيت هما الصغار، بيناتهم اللي بعيد هو اللي كيكون صغير. دونك موان هادي صغر من هادي، موان 19 غيتبعو موان 7 est inférieur à moins 7. اللي غيتبع موان 7 0. دونك شفتو دابا هادو كلهم فيهم ناقص صغر من صفر. دابا غنبدا ندير عاوتاني لا كومباريزون ديال لي نومبر بوزيتيف. لي بوزيتيف راه كنعرفوا الصغير والكبير، دونك 0 غادي يتبعوا 1 غيتبعوا 3 لا باردون، كاين عندنا 0,01. دونك هنا غادي تكون عندي 0,01 غادي يتبع لو نومبر 1. Le nombre 1 غادي يتبعو 3,1 et 3,1 غادي يتبعو، دونك ما عنديش فين نكتب هنايا، غادي يتبع
1 2 3 4 5 6 7. دونك كنحسب شحال من لي نومبر عندي باش ما ننساش شي واحد. عندي هنا 7 1 2 3 4 5 6 7. دونك مابقاش عندي لي نومبر. دابا هذا هو لوردر كرواسون. كون قالوا لينا لوردر دي كرواسون غنديرو هنا 3.1 سوبيريور ونديرو العكس ديال هادو بحال قلبناهم هكا. دونك نبقاو ناخدو باش نجيبو نقاط مزيانين. La troisième question, considérons la droite graduée placée sur la droite graduée les points suivants. Donc on va dire la droite, on va aller les nombres. Donc la droite graduée, on va dire deuxième, troisième question. Donc ما كنبقاش نجاوب غير هكاك، خصني ندير اي كيستيون ندير لو نومبر ديالها، ماشي ضروري نكتب لا كيستيون، ولكن خصني ندير الرقم باش الاستاذ يعرف شنو هو السؤال اللي كنجاوب عليه. دونك غندير لا droite graduée. اشنو هو لا droite graduée؟ انا غندير لكم دابا فين كيوقعوا الاخطاء في لا droite. حاولوا بعدا ديروها بالمسطره اولا ماشي باليد، انا ما درتهاش بالمسطره. كنحطوا زيرو ولا لو بوين او لابسيس ديالو هو زيرو، ماشي كنحطوا الوسط. نديرها سي اون دغوات ودغوات ما محدودش، يعني حنا كنديرو عليه لي نومبر فين ما حطيتيها او كنعطيوها زيرو. لابسيس ديالها هو زيرو، يعني اي لي بوين كيكونوا الفوق لي زابسيس ديالهم كيكونوا لتحت، ماشي هذا هو المشكل. بعدا لا دغوات غادي خص يكون عندي نفس التدريجات باش كنبقى غادي. دونك ميمكنش مثلا نجيها ندير هنا واحد، ميمكنش مثلا نجي ندير هنا ان زيرو ان ونجي هنايا وندير دو. خص هذيك لا ديستونس اللي خديت هنايا هي اللي خصها تكون هنا. دونك دو غتكون هنا، هنا غتكون 3 موان 1 موان 2 موان 3. وهذيك بعيد وقريب على الصفر اللي مازال ما عرفهاش راه هكا كنجبدوها من هنا. بحال دابا الا بغينا نديرو لا كومباريزون بين موان 1 و موان 3. دونك موان 1 قريب للصفر على موان 3، يعني هو اللي كيكون كبير. ملي كيكون عندي نومبر نيجاتيف باش ما كنقرب للصفر كيكبر العدد. لي نومبر بوزيتيف لا، حيت حنا غاديين من دو لا غوش فير لا دغوات. هنا قالوا لينا لو بوين ا لابسيس ديالها موان 5. دونك يقدر يكتبها لك هكا مثلا ا موان 5. هادي اش كتعني؟ لابسيس ديال ا هو موان 5، يعني غنمشي نقلب انا على موان 5. دونك غادي نضطر باش نجي لهنايا باش تكون عندي هنا موان 4 موان 5، يعني كنحافظ على نفس التدريج. دونك هذه هي لو بوين غادي نحطها الفوق هنا موان 5. بي بلس 3، بي عندو بلس 3. هاهي بي بلس 3 هي 3. سي موان 2.5، موان 2.5. هنا فين كيوقع الخطا بالضبط. هاد موان 2.5 ها موان 2 ها موان 3. دونك موان 2.5 غتكون الوسط هنايا بين هادي وهادي. هادي هي لو بوين سي موان 2.5. دي بلس 5، دي بلس 5. دونك نتوما حيت مبقاش عندي هنا ليسباس غتزيدو 3 4 غادي تجي 5 هنا، يعني ما عنديش انا ليسباس فين نديرها. ولكن نتوما غطولوا لا دغوات وحطوا الساع من بعد. La quatrième question, calculer les sommes suivantes. Donc quatrième question. هنا les sommes. هنا خصنا نحضروا نشوفوا دوك لي فيديو ديال l'addition et la soustraction, la multiplication et la division. درتهم كاملين ديال لي nombres relatifs. A égale plus 7,5 plus 10,5. هادي راه كاين اللي كيشوف هادي كيقول ما عرفتش شنو هادشي. بلس 7 راه نقدر ندير فيها 7,5. هاهي. وهنا عندي بلس، كاين بلس افون لي بارونتيز، راه هاد افون موان لي بارونتيز ردوا ليها البال. عندي بلس قبل داكشي اللي داخل القوس كنحطو كيما هو، ها هو بلس 10,5.
كان موان افون هنايا هادي كتولي موان كنتبدل لو سين الا كان موان افون. دابا علاش درت هادشي؟ حيت كاين اللي كيعرف يحسب هادي. دابا الا غادي يحسب هادي يحسبها لك، وكاين هادي ما يحسبهاش. اذا كنسامبليفي باش كيبان ليا، باش كيسهل عليا الحساب. كنحيد لي بارونتيز، ولكن ماشي غنجيو نحيدهم. كان بليس افون بحال هنا راه كنحط لو نومبر كيما هو، كان موان افون كنبدل له السين. وراه غنشوفوا دابا يجي بحال هاد لي زيكزامبل هادو. دونك 7.5 بلس 10.5 هي 18. حنا عاوتاني ردوا البال، راه كاين اللي كيبغي يحسب هادي كيكون عنده مشكل ما كيعرفش الانجاز ديال العمليات، كيدير فيها 10 كيزيد ليها 7 17.10 كيدير هادي زي هادي وكيديرهم بعد الفاصله. لا 17 7 ونص مع 10 ونص راه هي 18 هي 18. La question B égale à moins 8. Moins 8 plus moins 22. Donc la même chose هنايا. اشنو عندي؟ الا ما كان والو افون لي بارونتيز راه بليس هاديك هي اللي ما كنديروش. دونك غتبقى ليا موان 8. هنا عاوتاني موان 22 كاين بليس افون لي بارونتيز ما غنبدل حتى حاجه، داكشي داخل القوس غنحطو موان 22 موان 8 موان 22. هنا باقي كاينين مشاكل هنا وسي نورمال، غير حاولوا كل واحد بالطريقه اللي كيعرف اللي كيفهم يحسب بها. عندك مع الكره خسرتي ب 8 في لالي حيت عندك موان، ملي كيكون موان راك خاسر، وخسرتي ب 22 في الروتور دونك غيكون عندك في المجموع راك خاسر ب 30 يعني موان 30. ما عندكش مع الكره شريتي واحد الحاجه ب 8 دراهم، شريتي حاجه اخرى ب 22 درهم، سخراتك ماماك مثلا مشيتي جبتي ليها جوج حوايج، وحده ب 22 وحده ب 8، غتقول لك شحال خسرتي 30 درهم، وديك خسرت كنديروا لها موان 30. ما عرفتيش لهاد لي ميثود بجوج ملي كيكون عندنا موان بحال الا غنحسب 8 زائد 22 8 بلس 22 في عقلي كنديرها في عقلي راه ماشي متساويين، كتعطيني 30 دونك حتى هادي كتعطيني 30، ولكن حيت هادو عندهم موان كندير موان. الا كان بليس بليس كيبقى ليا بليس، كيكون عندنا لو ميم سين كيبقى لو ميم سين. سي égal moins 18 plus moins 22,4 plus 1,4 plus 18 plus moins 5. دابا عندي بزاف ديال لي نومبر غيخلعوني، غنخلي لا كيسيون لا غنمشي عاوتاني نحيد لي بارونتيز هما الاولين. عندي هنا بليس افون فكايناش يعني موان 18 غتبقى ليا موان 18. عندي بليس افون غتبقى ليا موان 22,4. عندي دونك كلهم بليس افون يعني حتى حاجه ما غادي نبدلها، داكشي داخل القوس غنحطو موان 2,4 plus 1,4 plus 18 moins 5. دونك حيت الأقواس بحال ما درتش حتى حاجة إيكال. دونك هنا ملي كيكون عندي نومبغ بزاف من الأحسن نعزل، دونك كنكلاسي لي نومبغ بوزيتيف يجيو كلاس لي نومبغ نيجاتيف بوحدهم، غير كنعزل باش كيسهل عليا نحسب. أما إلا بغيتي تبقى تحسب جوج بجوج راه صحاح. دونك انا غنعزل لي نومبر نيجاتيف بوحدهم، عندي موان 18 موان 2,4 خلي فيهم موان 2, موان 1 دونك غادي درتها جوج مرات. لا دونك اتونسيون عندي 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 هي هاديك موان 5 بلس 1,4 بلس 18. دونك هادو هما لي نومبر نيجاتيف، هما هادو لي نومبر بوزيتيف، هما هادو لي نومبر نيجاتيف. خسرتي 18 خسرتي 2.4 خسرتي 5 دونك 18 20,4 25,4 هي موان 25 إيكال موان 25,4 حيت كنجمعهم داكشي علاش كنعزل. هادو 18 19,4 بلس 19,4 دونك موان 25,4 بلس 29,4 ملي كيكون الفاصلة
كيولي صعيب هنا باش نخدمو بالكره نقولو خسرنا ولا ربحنا. دونك هنايا كنشوف واش الخساره اللي كثيره ولا الربح اللي كثير، حيت عندي هنا مختلفين في لي ديفون. دونك اللي كثير هو اللي كيبقى له السين ديالو. هنا خسرت اكثر من داكشي اللي ربحت، يعني في الاخر غيكون عندي لو سين موان. كندير 25.4 كنحيد منها 19.4، دونك غتبقى ليا 6 هي موان 6. دونك هنا في ليكزارسيس 2 ديال لا جيومتري اللي بزاف ديال التلاميذ كيحصلوا فيه، مازال ما ولفتوش على لا جيومتري. هنا قال لك بلاسي لو بوين او ابارتيان ا دي، هذا هو لا دغوات دي. بغينا لو بوين او ابارتيان ا دي غنحطها في اي بلاصه بغيت على دي، ولكن كاين واحد الكونديسيون اخرى، هو قال لك سوا اليني افيك ا اي بي. دونك عندك دو كونديسيون، تكون ابارتيان ا دي وتكون اليني مع ا بي. يعني اشنو كيعني اليني؟ يعني ان ا و بي و او يكونوا في نفس المستقيم، يكونوا مستقيمين. اشنو غادي ندير باش يكونوا في نفس المستقيم؟ دونك خصهم يكونوا على هاد لا دغوات هادي، وباش نحقق دو كونديسيون تكون على ديك لا دغوات وتكون ابارتيان ا دي. دونك خصني نحط لو بوين او هنا، هذا هو لو بوين او appartient à la droite D et aligné avec A et B. Donc la question الثانية، tracer la droite delta perpendiculaire à D passant par B. هنا عاوتاني دو كونديسيون. دونك لا droite passe par B، يكون دايز من B ويكون perpendiculaire à D، يعني يكون عمودي كيكون زاوية قائمة مع D. دونك غديروه بليكار بالكوس. انا غندير ما عنديش الكوس هنا، دونك تكون هنايا اونغل دغوا. دونك il passe par B il passe par B et perpendiculaire à D. هذا هو لا دغوات اللي كنسميه passe par B et perpendiculaire à D. لا troisième question وكنبقى غادي مع لي كيسيون. قال لك بلاسي لو بوين كا ميليو دو سيغمون ا بي. دونك لو سيغمون ا بي هو هذا، غنرسم لو سيغمون ا بي باش تشوفوا. لو سيغمون كيكون ديتيرميني بار لي دو كوتي، يعني كيكون محدود. دابا لا دغوات ما كنحددوش، ولكن لو سيغمون كيكون ديتيرميني. بغينا الميليو ديال لو سيغمون ا بي، اشنو غادي ندير؟ غنستعملو لو كومبا. اسمحوا لي نقلب على الكومبا. دونك غادي ندير كناخذ هاو كنحط كنحطها في شحال عاديه كنديرها. كندير واحد لاخ هنايا، واحد هنا، ما كنغيرش الفتحه، كنغير نخليها كيما هي. كنحط عاوتاني في بي، كندير واحد لا. علاش؟ حيت كيخصوني دو بوين باش نرسم واحد لا دغوات. حنا غير باش ما نهضرش. دابا هاد لي دو بوين هادو، هذاك المستقيم اللي غيدوز منهم غيدوز من الميليو ديال ا بي. هذاك الشيء علاش غنديرو. ها نتوما ما غاديش نرسم انا لا دغوات حيت ما طالبينهاش ليا. دونك خصو يدوز من هاد لي دو بوين. دونك هذا هو الميليو ديال ا بي. انا بغيت غير الميليو، ما بغيتش انا لا دغوات. دونك هاد الميليو هذا سماو هما كا. دونك كا لو ميليو ديال ا بي. tracer la droite L parallèle à D passant par A. Donc la droite L يكون parallèle à D، parallèle موازي، هذيك perpendiculaire عمودي، parallèle يوازي. Donc parallèle à D يكون parallèle à D ويكون دايز من لو بوين A et passant par A. Donc يكون دايز من A ويكون parallèle à D. ملي كنبغي انا هاد الباراليل هادي حتى هي بحال الا بغيت ندير الميليو كنستعمل لو كومبا. اشنو غادي ندير؟ ناخذ دو بوين الياتوارمون، يعني غناخذهم عشوائيا من لو من دغوات دي. غنهبر مثلا هنايا، غنجي نحط في ا، ندير واحد لاخ هنايا. دابا نتوما ما كاش داك لاخ ما كتعرفوش فين غتحطوه. راه ديجا قبل ما نرسم
كتخيل انا فين غادي يدوز هذا الباراليل، يعني بعدا البلاصه المنطقه لا زون عندي باراليل، انا غيكون دايز من شي بلاصه هنا لاخ غنديرو غير هنايا. غنمشي دابا نعبر، اشنو درت؟ غنعبر دابا من هنا لهنا، وغنجي ندير عاوتاني نحط هنايا، ما كنغيرش في شحال صافي. اش كيخصني انا باش نرسم لا دوات؟ كيخصوني دو بوين، ها واحد لو بوين غيدوز منها ها لا دوزيام لو دوزيام بوين. دونك غندير وغنزيد نطول لا دوات، نطولو من هنا ونطولو من هنا. دونك نتمنى انكم استفدتوا. راه درت لكم لي بلاي ليست، يعني الا دخلتي لاشين ديالي باش ما يتخلطوش لك لي فيديو ديال البروميير اني مع الدوزيام اني مع تروازيام اني، دخل البلاي ليست حدا لي فيديو ودخل البلاي ليست اللي هي ديال الاولى اعدادي، وراه غتلقى الدروس كاملين الفيديوهات ديال الاولى اعدادي بالترتيب، وكتمشي للفيديو اللي بغيتي. واتمنى لكم التوفيق في الامتحان.